الدار المهجورة. ومن داك النهار العائلة كاملة هربات من ديك الدار، ولكن الرعب مازال ما سالاش، حيت اي دار كيمشيو ليها كيبداو يسمعوا نفس الهمسات مع 3 الصباح، الباب تحل والدور جاي عليكم. اما ايوب فما بقى كيهضر بزاف، غير مرات في الليل كيجلس حدا الشرجم ويشوف الظلام ويبتسم بحال شي حد مازال كيتسناه يكمل الطقس الاخير. دازو شهور والعائلة ديال ايوب تبدلات حياتهم كاملة، داروا السكن في مدينة بعيدة وحاولوا يبعدوا من البيت، لكن الرعب كان كيتبعهم بحال اللعنة. كل ليلة مع 3 ديال الصباح كيطيح نفس الصوت في وسطها. الغريب ايوب ما كانش كيسمعو، بل اكثر من هكا كان كل مرة كيسمع الضربة كيبدا يضحك بوحدو. الاب ولا كينعس بالقران مشعل في الدار، والام ما بقاتش كتخلي سلمى تبقى بوحدها حتى دقيقة. اما ايوب بدا كينعزل اكثر، ما بقى كياكل مزيان، ما بقى كيخرج يريح مع صحابو.